السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفصل قد نصاب بنزلة البرد أو الزكام. سنعمل علاج طبيعي للتخلص من الفيروسات، سيخلصنا من الزكام وأيضا من نزلة البرد الحادة. سنستعمل فيه مكونات جد سهلة لكن فائدتها كبيرة جدا. سنحتاج لبرتقالتين. أولا نستخلص عصير البرتقالتين. طبعا يجب تنظيف البرتقال جيدا لإزالة أي أوساخ عالقة به أو بقايا مبيدات. ثم نعصر البرتقال. وها هو العصير المستخلص. نقوم بتركه جانبا. سنحتاج أيضا للقشر، لا تقوم برميه. سنقوم بتقطيعه إلى حصص صغيرة بهذا الشكل. القشر رائع جدا، يحتوي على كمية هائلة من فيتامين سي، كما أنه يقضي على الفيروسات. نقوم بتقطيعه بهذا الشكل حتى أنتهي بالكامل. نقوم بوضعه في كسرولة ونضيف إليه كوبين من الماء، وسنضيف مكون ثاني وهو أكباش القرنفل. هي رائعة جدا لتخليصنا من مختلف مشاكل البرد، سواء كانت نزلة برد أو زكام أو حتى التهاب الحلق أو الحنجرة. هي رائعة جدا، تقضي على الفيروسات والميكروبات. سنضيف 5 أكباش من القرنفل ونضع الكل على النار ليغلي جيدا. ثم نرفعها من على النار ونتركها من 10 دقائق إلى 15 دقيقة لتبرد، طبعا مع ضرورة تغطيتها. ثم نقوم بتصفيتها للحصول على المحلول. سنحتاج لوعاء لحفظ الكل. سأقوم بوضع هذا المحلول فيه، ثم سنضيف عصير البرتقال الذي استخلصناه في الأول. لنحصل على محلول بهذا اللون. طبعا نقوم بإحكام الإغلاق ونحصل على هذا العلاج الرائع جدا جدا. وبالنسبة لطريقة استعماله فهي كالآتي. سنقسم هذه الكمية لجزئين. الجزء الأول سنشربه صباحا، والجزء الثاني سيشرب قبل الخلود للنوم. هذا العصير أو هذا المحلول مذاقه رائع جدا جدا. يمكنكم تحليته بالعسل إن شئتم، لكم الاختيار، أو يمكنكم شربه هكذا بدون تحلية. كما ذكرت مذاقه رائع جدا جدا. هذا المحلول سيساعدكم كثيرا في قتل الفيروسات، سيقوي مناعتكم ويرفعها بطريقة رائعة، سيخلصكم من الزكام ومن نزلة البرد بطريقة مذهلة. جربوا ستلاحظون الفرق بأنفسكم. يمكنكم تدفئته قليلا جدا جدا عبر وضعه في حمام مريم فقط للتدفئة لا غير. لا تقوموا بتسخينه لدرجة عالية، وقوموا بشربه، فهو رائع جدا، وأيضا منافعه كبيرة جدا على الصحة. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة الرائعة جدا. جربوها واتركوا تعليق. إن أعجبكم الفيديو لايك وشير لمشاركته مع غيركم. شكرا على المشاهدة وعلى تعليقاتكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.